السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا في وصفة جديدة. اليوم غادي نقدم لكم فقاص برستيج. غادي نحتاجو ليه علبة من الحليب المجفف 350 غرام، علبة من حليب المركز المحلى، 200 غرام من الفواكه الجافة، و 200 غرام من الشوكولاتة الأبيض الدايب. غادي نمرو بالطريقة. غادي نخويو الحليب البودرة، غنضيفو ليه الفواكه الجافة محمرين شوية مع علبة من les fruits confits تكون حمراء ولا مخلطين خضراء كما تشوفوا. غادي نجمعو بالحليب المركز المحلى، وغادي نضيفو الشوكولات اللي مذوبينه. الفواكه الجافة ممكن نديرو اللوز مع noisette مع ال pistache، ممكن نديرو غير اللوز مع les fruits confits مخلطين مع المشماشيه، بس عندكم الاختيار حسب المتوفر عندكم. كيكونوا صحاح ما كنقطعوهمش، كنحوهم كما هما في الخليط. من بعد ما جمعنا الخليط غتشوفوا كما غيكون، ما كيكونش مجموع، كيكون حيت غادي ندخلوه الثلاجة. كنعمروا ال moule ديالنا، ممكن اي moule عندكم، غيكون شريط يكون صغير ما يكونش كبير بزاف، ولا الا ما عندناش ال moule كنحربلو على شكل فقاس عادي. درت لكم طريقتين بجوج. كيجي الفقاس راقي والمذاق ديالو رائع. كندخلوه للثلاجه حتى واحد نص ساعة، ساعة المكانة كيقصح لينا عاد باش نقطعوه. ولكن ضروري نقادوه باش ما نخليوش الهواء في الداخل، باش ملي نجيو نقطعوه يولي يسهل علينا التقطيع ديالو وما يتفرتتش. ضروري نصبروا شوية حتى نقادوه مزيان. عاد باش ندخلوه للثلاجه. كما قلت لكم نص ساعة حتى لساعة المكانة كافيه. نص ساعة كنجبدو اللي درناه في ال moule، كنخويو ال moule كيكون مغلف يا اما ب film alimentaire ولا papier sulfurisé، عندكم الاختيار. غير ما كنحطوش ال moule ما يكون moule ماشي مغلف، لان غادي يلصق لينا في ال moule. نبداو التقطيع ديالو. هاد العجينة ممكن نديرو بها شحال من حاجة، ممكن نديرو في les moules ديال السيليكون، ممكن نستغنيو على les fruits secs ونديرو الفواكه الجافه، ونديرو نكهة معينة، ونديرو في les moules ديال السيليكون، ولا نديرو كقاعدة تشيز كيك. ممكن نديرو بشحال من طريقه. ها هو كي كيجي ملي كيقصح، ملي كنقطعو كيجيو دوك النصوصات ديال les fruits secs كيجيو باينين. وضروري ملي غنديرو الفواكه الجافه نحاولوا دائما نختاروا فيها الالوان على اساس باش يجينا ملون، يجينا فيه الوان هكا خضراء مع صفراء مع ال marron، مع كيجي شوية زوين. ولا ممكن نديرو مثلا غير نديرو les fruits confits الحمر مع الخضر، ونديرو الحمر بوحدو والخضر بوحدو بحال هكا. ملي كتحطيه مستف كيكون واحد في لون وواحد في لون. عندكم الاختيار، المهم هو القاعدة الاساسية نخدمو بها، وممكن نضيفو اي فكرة تصلح لهاد الوصفه. كنتمنى ان تجربوا الوصفة وتنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تابوناو la chaîne او القناة ديالنا، ومرحبا بالاقتراحات والاستفسارات ديالكم على القناه. نفس الطريقه. وصفه سهله، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. شكرا.